السلام عليكم. أنا حاليا في مكتب الأمان لتجهيز الموتى، ربنا يرحم موتانا جميعا، اللي هو تابع للقنصلية المصرية. كنا في القنصلية المصرية النهاردة، الناس تعاملت بمنتهى الاحترام والأدب وفهموني نعمل إيه بالظبط، فربنا يقدرنا ونخلص الإجراءات على طول. الله يرحمه. اللي مات دي صورته قدامكم على الشاشة. عاوزين تعرفوا مات ازاي ومات امتى وايه اللي حصل؟ تعالوا احكي لكم ايه اللي حصل. الراجل ده متدين جدا، من شغله لبيته بيروح الجيم ومحترم جدا، ما بيعرفش غير قال الله وقال الرسول وما بيسيبش فرد. الراجل ده السنه اللي فاتت اشتغلت معاه يوم واحد بس، فحصل مشكله بيني وبين صاحب الشغل، فلقيته ماسكني من ايه وبيهديني، وغيرت هدومي يوميها عشان امشي، فلقيته قال لي اقعد تعالى نصلي الظهر. قلت له خلاص انا هصلي وامشي. بعد ما صليت فلقيته قال لي كلام كده في الدين حلو، قال لي الصلاه هدايه للنفس وتقوى النفوس وهدايه للقلوب وحاجات كده كتيره جدا. فقمت جاي مغير هدومي لوحدي ومكمل شغل. قال لي ما تخليش واحد صاحب شغل يضايقك ويخليك تسيب الشغل. اخر مره قابلته الاسبوع اللي فات كنت باخد منه هيلتي عشان اكسر شغل ليا يعني وكده، فقابلني تحت سلم عليا وقال لي والله اني احبك في الله. قلت له والله يا شيخ بدر احبك الذي احببتني اياه، وحضرتك ما شفت ازيك في حياتي. الراجل ده كان له فلوس عند واحد مصري ملطمه عليها بقاله تقريبا 4 شهور، ده بناء على كلام الناس اللي معاه في السكن. ملطمه عليها بقاله 4 شهور. الراجل عنده 4 أولاد، عنده زوجة، عنده التزامات. الراجل في حاله، محدش يعرف عنه أي حاجة، لدرجة ما يعرفوش اسم بلده، والحمد لله وصلنا لكل بياناته. ربنا يصبر زوجته وأولاده. الراجل اللي دوخوا على الفلوس 800 يورو بعد ما لطموا عليهم 4 شهور تقريبا أو 3 شهور تقريبا، اداله شيك ب 800 يورو. فالراجل من كتر التفكير والقرف اللي شايفه هنا، ومنصوب عليه كمان في 4000 يورو، فعمال يشتكي ايه القرف اللي شايفه ده، ليه بنشتغل ما بناخدش حقوقنا، ليه النصب هنا كتير. الراجل طبعا امبارح كان شغال في الشغل عادي جدا، ما فيش اي مشاكل، وكان عمال بس بيتكلم ويفضفض مع اللي شغال معاه ويقول له الدنيا هنا والنصب وتعبان بسبب الفلوس اللي ليا والراجل اللي مدوخنا على فلوسي والكلام ده كله، وفي الاخر جاي يديني شيك. فقال له انا مش قادر اكمل شغل، انا تعبان. قال له خلاص روح انت ريح في البيت. الشخص الثالث اللي ساكن معاهم في البيت مروح بعد شغله عادي، جاي بيفتح الشقه لقى الراجل ميت ومشغل قرآن. الله يرحمه يا رب، الله يرحمه والله. كان ونعم الناس ونعم الادب ونعم الاخلاق. ربنا ينتقم من كل واحد نصاب، ربنا ينتقم من كل واحد استغلالي، منكم لله يا ظلمه يا نصابين، ربنا ينتقم منكم. صورة الراجل قدامكم اللي مات، اي حد يعرف حد يشتغل معاه من فضلكم لو بتتقوا ربنا، لو له عندك فلوس تواصل معايا هوصلك باولاده، تدوا للراجل ده حقه اللي نصب عليه. ولو حد من الناس يعرفه كان شغال مع مين، من فضلكم ابعتولي وعرفوني هو كان شغال مع مين، واحنا نحاول نجيب له حقه ان شاء الله، لان الراجل ده ما يستاهلش، والله العظيم ما يستاهل كده. مراته عرفت النهارده ان هو مات واولاده عرفهم، الله يكون في عونهم، الله يكون في عونهم والله. يعني صعبه، ربنا ما يوريها لحد فيكم ولا تشوفوها في احبابكم في الغربه بالذات. تخيلوها وحسوها. ربنا ينتقم من كل واحد نصاب وحرامي ما يعرفش ربنا. ادعوا لنا نخلص الاوراق على طول. احنا في المكتب اللي تبع للقنصليه، ودعواتكم معانا ان شاء الله. وربنا يرحم موتانا، وانا لله وانا اليه راجعون. ادعوا لاخيكم فانه بين يدي الله. انا لله وانا اليه راجعون.